في هاد لا فيديو الاخوان غادي نهضروا غادي نديطايو بلوس لو بوزوان لانه هو البلوز امبورطون عندنا في هذوك لي 4 بي هو البلوز امبورطون لان الا زقلتها في البوزوان سي تري ديفيسيل باش تعاود باش تبيع لو برودوي ديالك لو بوزوان هو اللي ما خصكش تزقلها فيه علاش لان سيبوزون كاع مثلا الا زقلتيها في البري مثلا غليتي مثلا في الثمن ماشي مشكل غادي تعرف بان البري غالي غادي تشوف لي كومونتير الناس تيقول لك لو بري غالي في لي ميساج غيبان لك الناس ملي تصيفط لهم الثمن مثلا في الواتساب ما تيبقاوش يجاوبوك دونك هنا غتعرف بان راه لو بري فريمون هو اللي تيأثر لك على كوموند تقدر تنقص شويه اللي عندك في لا مارج كذلك بالنسبه مثلا لا كاليتي بيان سور في الاي كوميرس الناس ما تيشوفوش البرودوي حتى توصلهم دونك هنا مازال ما كيأثرش فريمون لا كاليتي ما غاتأثرش على لا كوموند في الفيسبوك ما عندها حتى شي تاثير كاريمون لان الناس ما تيقلبوش اصلا البرودوي دونك حنا تنهضروا غير على واحد لا كوموند اللي مازال ما قلبوش الناس البرودوي واش غيعجبهم ولا ما يعجبهمش كذلك بالنسبه لا كونفيرماسيون مازال ما وصلناش ليها دونك مازال ما كتتاثرش لان مازال السيد ما دوزش لا كوموند باش نهضروا معاه نكونفيرميو ليه دونك اللي فريمون تيأثر البوزوان البري الكاليتي ديال السيبلاج لو نومبر ديال الترافيك الا بيان سور عندك واحد لو نومبر قليل ديال الترافيك راه سي نورمال انا ما يكونش عندك واحد لي كوموند انت كدوي مع واحد ولا جوج راه ما غاديش ما قنعتيش هذوك جوج دونك سكيفي راه ما عندكش لي ترافيك سوفيزون باش تجيب واحد لي كوموند معينين دونك هاد لو نومبر دو ترافيك لا كاليتي ديال هذاك الترافيك ولا بريزونطاسيون او لو ستور هادو هما الحوايج اللي تيأثروا فريمون على لا كوموند اللي تنديرو في لو ديجيتال ديجا دونك اهم هادشي كامل هو البوزوان هو اللي صعيب تايدونتيفيه حيت لا كاليتي دو سيبلاج واخا كاع نقولوا زقلتيها في الاول غتقدر تو غاتخاب غادي ملي غادي تطلق لا كومبان ديالك في فيسبوك غادي تاناليزي الريزولطا غادي يبان لك اكزاكتومون شكون هما الناس اللي تفاعلوا مع هذاك الا بان لك داك السيبلاج اللي درتي انيسيالمون ما كيتفاعلوش مزيان غتعرف المشكله راه كانت من السيبلاج غتبدلو غادي تقدر تجيب دي كوموند البريزونطاسيون كذلك الا حتى شي واحد الناس ما كيديروا حتى شي انتراكسيون ما تيكليكيو ما تيديروا والو هنا تقدر تشك في لا بريزونطاسيون اصلا ما قنعت حتى شي واحد عيانه كذلك لو ستور مثلا الناس كيمشيو بزاف عندك الترافيك حتى الستور وتيخرجوا ما تيكملوا ما تيديروا والو الناس تقدر تشك بان الستور هو اللي فيه المشكله وغتحل المشكله في الستور غادي تجيب لي كوموند ابار الحاجه اللي ما عندك ما تحل فيها هي البوزوان الا ما كانش راه ما كاينش دونك انا غادي تمشي غادي نهضروا على لا كرياسيون ديال البوزوان بحال لوكا ديال مثلا هذاك ليكزومبل اللي دويت عليه في لا فيديو اللي فاتت ديال الدري اللي قال لي راه بغيت نبيع هذاك الدواء الحساسيه مثلا ب 300 درهم واخا هذاك الدواء راه نقدر نبيعو ماشي ما يمكنش يتباعش ولكن شنو خاصنا نديرو خاصنا نكريو ليه لو بوزوان ان هذاك الدواء مازال حتى شي واحد ما عارفه في السوق ما عند بنادم عليه حتى شي معنى ما عندهمش البوزوان ديالو اصلا دونك حنا يلاه خاصنا نكريو ليه لو بوزوان دونك هذاك الا بغيت انا صراحه نبيعو بواحد 300 درهم شنو غادي خصني ندير غادي خصني ناسوسيه مع شي ايماج اللي ديجا عندها اون كريديبيليتي بيتيت نقدر نجيب ليلى الحديوي ولا شي وحده اللي معروفه في انستغرام وغادي نعطيها هذاك الدواء نقول لها عرفتي اش غديري دابا شربي هذاك الدواء وقولي في انستغرام بان هذا الدواء راه فريمون داوك من الحساسيه وراك تي ريكوموند هذا الدواء للناس اون فوا غادا دير هي هذيك لا ستوري سي نورمال غتعطيك كريديبيليتي سي نورمال غتكري لو بوزوان الناس اللي عندهم هذاك الحساسيه وهنا غادي يبداو لي كوموند كيتباعوا غير شنو هو لو دونجي في هذه القضيه انك تجي وتكري ان بوزوان لواحد لو برودوي اللي انت ما كتصاوبوش دابا سيبوزون انا مشيت عند ليلى الحدي وعطيتها واحد 5000 ولا 6000 درهم باش غادي نخدم معها الماركتينغ وغادي تدوي لي على داك لو برودوي دارت البوست ديالها ودوات على البرودوي ولا دابا عنده لو بوزوان لا غد لي راه المغرب كامل غتلقى كراج على الكل تيبيع في هذاك البرودوي اللي خسرتي انت عليه الفلوس باش تبرانديه نتايا الوغ كو البرودوي ما ديالكش دونك انت خسرتي الفلوس وغادي يجيو 50000 واحد يستافدوا من لو بوزوان اللي كريتي لهم دونك انا ما تنجيوش نكريو لو بوزوان نيمبورط كيل برودوي حتى تيكون سور ان داك البرودوي حنا اللي تنضبطوه وحنا اللي ضابطين لو مارشي ديالو مثلا الا جينا نشوفوا اليوم شكون يجي يدير لا كرياسيون دو بوزوان كوكا مثلا كوكا اش كدير لك تتكري لك لو بوزوان على كوكا كولا ما تتكريش لك البوزوان على الكولا كوكا راه سي با ان برودوي كوكا كولا راه سي اون مارك هذه علامه تجاريه دونك كوكا كولا تتكري لك لو بوزوان على العلامه التجاريه علاش لان حتى شي شركه في الدنيا ما غاتقدرش تبيع لك واحد المنتوج سميتو كوكا كولا كذلك دانون ما كاينش شي شركه في الدنيا غتقدر تبيع لك شي حاجه سميتها دانون بغاو يبيعوا لك البرودوي راه هو الياغورت يقدروا يبيع كاينه بيغلي وكاين شي حاجه جوده وكاين شي حاجه ولكن دانون في حد ذاته لا دونك لا سوسيتي دانون اش كدير كتكري لك لو بوزون على دانون على لا مارك دانون تتبراندي لك لو نون ما تتبرانديش لك البرودوي علاش لان البرودوي اي واحد يقدر يصاوبو ما يجيوش يبقاو يخسروا الفلوس باش يقول لك لا راه خصك تشري الياغورت راه زوين
الوغ كو اي واحد يقدر من بعد يبدا يصوب هذاك الياغورت، لا تيكريو لك البوزون على دانون، لان حتى شي واحد في الدنيا ما يقدر يعاود يصوب هذاك دانون. لذلك حنا في الاي كوميرس ملي تنبغيو نبرانديو، واش تنبرانديو مش تنبرانديوش البرودوي ما عنده حتى شي قيمه بالنسبه لي، ما حنا ما مصوبينو، ما عندنا فيه صغار. وبيان سور سي تري ديفيسيل باش تبراندي لو برودوي، علاش؟ لان يولي خصك تصوب واحد كونتيتي كبيره باش انت الوحيد اللي تكون اكسكلوزيف عندك هذاك البرودوي، سكي هنا ما غاديش يسلك تبيعو بلو ديتاي، خصك تبيعو بالجمله الا بغيتي فريمون تبراندي البرودوي. اشنو يمكن لك تبراندي؟ تبراندي لو سيرفيس ديالك، هذيك لا فاصون باش تتعامل مع لو كليون، هذاك لو لوغو ديالك، هذيك لو سيكتور داكتيفيتي اللي كدير، لو ستور ديالك، لو سيرفيس كومبلي تقدر تبراندي باش الناس تعرفوا هذاك لو سيرفيس بالضبط، ماشي تغولهم في البرودوي. بحال نايك مثلا، نايك ما تتبرانديش لك البرودوي، تتبراندي لك نايك تتبيع السبرديلات، الصبابط، لي تيشيرت، كلشي. ما تقولش لك يا اجي شري هاد الصباط، لا، تقول لك نايك راه كتعاون، راه اليد لي زاتليت و الي افيك لي زاتليت، وتقول لك جاست دو ات، غير دير و اكت و فوالا اجير. دونك هذه نايك. ما تدويش على البرودوي، ما تقولش لك لا شري سبرديله ولا شري صابو ولا شري هذه، لا ماشي شغلها، تدوي لك على لا مارك، تتبراندي نايك، ما تتبرانديش شي حاجه اخرى. دونك علاش؟ لان البراندين تيخصك تبراندي لا مارك، هي اللي ثابته، هي اللي انت الوحيد اللي تتحكم فيها. ما يمكنش شي واحد يجي يكوبي لو ميم سيرفيس اللي كتبيع انت، امبوسيبل، لان داك لو سيرفيس اللي تتبيع انت سي هيومان، انت اللي كرييتي، انت بيرسوناليتي ديالك وكيفاش كتعامل مع لي كليون وليستوريك ديالك وليكسبيريونس ديالك خلات هذاك لو سيرفيس ديالك يكون اونيك. اما البرودوي راه اي واحد يقدر يصوبو، اي واحد يقدر يبيعو. غادي يجيو عندي دابا الدراري اللي كيسولوني على داكشي ديال الكوسميتيك، غايقول لي ودي واش القضيه انني نمشي عند شي تعاونيه وناخذ من عندها البرودوي وندير التيكيته ديالي. بون هنا هذيك التيكيته ديالك راه ما عندها حتى شي قيمه اون فيت، ها انت كاع درتي التيكيته ديالك وسميتيها مثلا اكس، وها انت خسرتي عليها الفلوس باش ولات معروفه وانسي دو سويت، وراه غدا هذيك التعاونيه تشد هذيك التيكيته ديالك وتعاود تلصقها على لومبال وتعاود تبيع بسميتك انت خسرتي الفلوس على هذيك الاكس. في الاخر اي واحد يجي يقدر يصاوب هذيك التيكيته نيت ويعاود يبيع لو ميم برودوي كو توا. دونك انت غير سخنتي لهم لو مارشي. انت غادي دير هاد القضيه، خصك فريمون حتى ديبوزي لا مارك ديالك في لومبيك وتكون هذيك لا مارك ديالك اونيك، وهذاك البرودوي اللي كتبيع لك التعاونيه ثاني مع كونطرا باش انك انت اكسكلوزيف عليه. ما غاديش تجي هي من بعد تقول لك لا حتى تخسر انت الفلوس في الماركتينغ وتقول لك عرفتي اش غادي ما بقيناش غنبيعوا لك البرودوي وتخليك اون بان مع لي كليون ديالك. دونك هذا باش البراندين ديال البرودوي الي تري تري كومبليكي. الا بغيتي تخدم حاول تبراندي لو سيرفيس ديالك بلوس، ما البرودوي راه الي بارتو، ودابا لا ماجوريتي راه الناس كيصاوبوا لي برودوي فلاشين وتيجيبوهم تيبرانديو لو سيرفيس. البرودوي راه زايد ناقص. باغ كونطخ حنا في الاي كوميرس اللي تنحاولوا كاع نخدموا عليه كثر، لو بلوس شنو هو لا ساتيسفاكسيون دو لو بوزوان. حنا ما تنحاولوش نكريو لو بوزوان، تنشوفوا لي سيكتور اللي ديجا فيهم لو بوزوان. مثلا ملي تنهضروا على الماك ما غاديش نجي عند السيد نبقى نقنع فيه نقول علاش خصك تشري مكانه وعلاش خصك تشري اونستومبل بلاكيور وعلاش خصك تشري الحوايج هادو. راه سي دي بوزوان اللي تكريو. شحال هادي شحال دي تكريو تخسرش عليهم دي مليار باش تكريت البوزوان، لان الناس ولاو تيلبسوا مكانه وكتجيهم عادي، كتجيهم شي حاجه اللي نيسيسير ماشي حتى شي حاجه اللي هي ثانويه. دونك هنا لو بوزوان الي ديجا لا. انا شنو تندير؟ غير تنساتيسفي، تنجيب في بلاصه ما نجيب واحد مكانه وحده، تنجيب بزاف ديال لي زيماج الماكن، تنجيب هادي وهادي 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 بحال مول الحانوت. اش يدير مول الحانوت؟ ملي تمشي لعندو ماشي يقولش لك لا خذ كوكا راه احسن لك من بيبسي، ولا خذ سيدي علي احسن لك من عين اطلس، ماشي شغلو. اش يدير؟ تحط لك عين اطلس وسيدي علي وكلهم حاطهم، وانت تختار تساتيسفي البوزوان باش ما عجبك. بغيتي سيدي علي خذها، بغيتي هذه خذها، بغيتي هذه خذها. كذلك حتى حنا داكشي اللي تنديرو، تنحاول نجيب الماكسيموم بوسيبل ديال لو شوا. وانا عارف لو بوزوان راه كاين، راه عارف ناس تشري المواكر، راه ما يمكنش الناس ما تكونش كتشري المواكر، راه سي دي مليار تيتخسروا شاك جوغ على لو سيكتور ديال المواكر. دونك انا تنبروبوزي بزاف وما يمكنش ما نبيعش، ما يمكنش امبوسيبل ما نبيعش. لان السيد ملي يجي لعندي تنبروبوزي على دمان، تقول لي ما عجبتني، نقول له راه كاينه هذه جاتك غاليه، راه كاينه هذه رخيصه، هذه جاتك مثلا ما عجبتك فيها الصمطه ديال هذا، راه عندي الصمطه الاخرى وانا غادي. كذلك بالنسبه لكاع لي زوتر سيكتور داكتيفيتي. دونك هنا شنو تنحاول انا نبقى فيه؟ غير في لا ساتيسفاكسيون ديال لو بوزوان، ما نحاولش نكريي البوزوان، لان سي تري ديفيسيل باش تكريي. وكاع سيبوزون الا قدرتي وكرييتي سي تري ديفيسيل باش تبقى فيه اكسكلوزيف، باش تستافد منه انت بوحدك. غتخسر فلوس بزاف وفي الاخر غادي يجي المارشي غادي تفرتك لك من يدك. دونك انت غتبقى في الاخر فينا هو اكبر خاسر فيه. لذلك حاول الا بغيتي تخدم، حاول تخدم على لا ساتيسفاكسيون ديال دي بوزوان اللي ديجا كاينين. انت غادي دير غير لا ساتيسفاكسيون، غادي تبروبوزي غير بلوس دو شوا،
وثالث حاجه اللي تحاول تبرانديه مزيان هو لو سيرفيس ديالك، هو ليماج ديالك، هو الطريقه ديالك كيفاش كتعامل مع لي كليون. واش الناس الا ما عجبهمش البرودوي تترومبورسي لهم فلوسهم، تتبدل لهم الا ما جاش قدهم. هادشي كامل هو اللي تيخلي لو سيرفيس ديالك يكون اونيك بارابور لا كونكورونس. دونك هنا الا ضبطتي مزيان لو بوزوان راه ديجا حيدتي عليك واحد لا غروند بارتي في البيع، لان هذا هو اللي تيقدر يشكل عائق كبير على لي جون علاش ما تيبيعوش بزاف في الانترنت. حاول تلعب على شي حوايج اللي ديجا باش غتعرف بيان سور لو بوزوان في واحد لو برودوي، وسير شوف شحال تيتباع في الجمله. الا مشيتي مثلا لقصه واحد القصه اللي معينه تيتباعوا فيها الماغن ودخلتي ولقيتي الناس كاميوات كيتشارجاو شاك جوغ 20 30 مليون تتخرج ديال الجمله في المكانه مثلا في شاك محل. دونك انا هذوك الناس هذوك الماغن شكون اللي تيشريهم؟ راه تيشريهم الناس. دونك راه كاين البوزوان. دونك انت راه عندك فين تخدم على هذاك لو سيكتور عامر بالبوزوان، خاصك غير تبروبوزي بلوس دو شوا وراه عندك البيع عندك 100% كاين، ما يمكنش ما يكون. ديك الساعه غتولي تخدم غير على لي زوطر بارامتر اللي غادي تقدر تادابتيهم او فور اي ا ميزور.